العالم. رشيد نكاز، الله اكبر، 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 رشيد نكاز. السلام عليكم، ازول فلاون، راكم تشوفوا استقبلنا رئيس البلدية تاع Alger Centre، يعطيه الصحة وبارك الله فيهم كاع، باب الامن تاع الجزائر عاصمة ما شاء الله. اليوم راهم يبينوا بلي الجزائر ديمقراطية، ونشكر bien sûr الشعب الجزائري. سي نكاز، عندك اهضر معاهم، on va s'organiser. ان شاء الله بالعربية ولا بالامازيغيه، تفضل. نظمهم باش on va s'organiser ان شاء الله. كراوني ديك مثلا استماره، carte d'identité، استماره و carte de.